السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. موضوع تاع نهار اليوم: رايي في انتقال يوسف بلايلي وجمال بلعمري الى مولودية الجزائر. كل واحد ورايو خاوتي. انا واش راني نشوف؟ صفقة مربحة للنادي. جابوا لاعبين ذو الخبره، ذو المستوى، باش يقدموا الاضافه. ما غلطوش في هذه الصفقات الحمد لله، malgré صرفوا اموال طائله، malgré مش حيلعبوا على البطولات، لكن لازم يوجدوا الفريق. باش توجد فريق بين ليلة وضحاها ماشي هكذا خوتي، لازم تكري groupe، تجيب les joueurs de خبره مع des jeunes joueurs وتاقلم ويندمجوا كيف كيف باش تكون فريق. مولودية كانت مخصوصة دفاعيا العام اللي فات والهجوميا بزاف. جابوا لاعبين ذو خبره، جابوا جمال بلعمري مع عبد اللاوي، يكون تناسق ان شاء الله، وموالفين يلعبوا في l'équipe nationale، تسمى كاين la cohésion. وبلايلي راكم تعرفوه، انسان موهبه، انسان فنان، انسان يجيب ال plus للفريق. لازم تزيروا له برك les ballons، ما تخلوش. لازم ديروا قوانين معاه، t'absenter ما تجيش، عندك عقوبات، تخلص دراهم. لازم هكذا، لازم cartes sur table، parce que الا حليتو له العين راهو يديرها joueur كيما les autres équipes اللي دارهم في مع بريست واجاكسيو ومع les équipes اللي دارهم من قبل. دوك بلايلي تحرق، تحرق لاعب، تحرق، parce que علاش؟ في قطر تحرق، في السعودية تحرق، في فرنسا زاد تحرق، تسمى في الجزائر هنايا وفي بلادو. ما على المسيرين مولودية يزيروه، لازم يزيروه قانونيا. يا خويا ما تجيش، عندك mandat. هذه هي. وكم تعرفوا le jeu تاع بلايلي، le jeu positif، ويسقم روحو ويعطي الاضافة للفريق. بلعمري كيف كيف، بلعمري هو انسان خدام، انسان يحب يخدم ويحب يزيد يمد. هادو les deux joueurs محبين يولوا المنتخب الوطني الاول. هادو المولودية علاش جابوهم؟ جابوهم خصيصا تاني ليهم والمنتخب المحلي. وهذا كاع راهم مبرمج ومخطط للمنتخب المحلي، باش كاينه بطوله عربية في سبتمبر، باش بلايلي وبلعمري يكونوا في المنتخب المحلي، والمنتخب المحلي هو البوابة باش يولوا المنتخب الاول، كما صرات نهار لعبنا Coupe d'Arabe، كاين plusieurs joueurs راحوا يلعبوا Coupe d'Afrique، كيما بن دبكه، كيما براهيمي. الجميع اللي لعب في Coupe d'Arabe لعبوا في Coupe d'Afrique، يمدوا ال plus للفريق. مولوديا داروا انتقال، صفقات مربحه، وان شاء الله يكونوا في الموعد ويوجدوا العام 2024 2025 ان شاء الله للبطولات. على بالي هذا العام مولوديا راني حاس باللي حيقدموا موسم رائع، وان شاء الله تكون الفرجة في الميادين البطولة الجزائرية ويتسقم ال niveau، parce que ال niveau راه طايح بزاف، niveau طايح. لازمنا des joueurs de خبره، de مستوى، باش هما تولي الروح. الدربيات اليوم راهم غارداو ال groupe، غارداو l'entraîneur، يكون دربي شباب ان شاء الله. مع ال CRB كيف كيف، لازم يمشوا stabilisation. لازم les équipes تاعنا ما لازمش يشونجيو les joueurs بزاف، كل عام يشونجيو 10، 12، 15 joueurs. تسمى انت كي تشونجي 15 joueurs ما درنا والو، مش حتشوف plus العام الجاي. هذا العام مولوديا داروا recrutement مليح، جابوا les joueurs، ان شاء الله العام اللي موراه تكون résultat. وان شاء الله كل توفيق للاعبين الجزائريين في بطولتهم الجزائرية والخارجية ان شاء الله. خاوتي تهلاو في رواحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.